السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم إيمان جابر من قناة منوعات إيمي. النهاردة إن شاء الله بقى هندخل على المطبخ الكوري ونجيب لكم أحلى أكلة سويت أند سبايسي تشيكن، حاجة كده بتجمع ما بين الطعم الحلو والطعم الحار. وصفة بصراحة يعني وشعور جميل جدا يعني. هنتعرف النهاردة على الدجاج الكوري المقرمش، طعم وريحة كده رائعة جدا، وكمان بنكهة البرتقال. الطبق ده هيعجبكم جدا يا بنات. ولو اول مره بقى بتشوفي القناه دعميني بلايك وشير وسبسكرايب وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل وصفاتي. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونبتدي الوصفه. اول حاجه انا عندي برتقانه، طبعا يومين دول البرتقان ما شاء الله كتير جدا. هعصر البرتقانه، هاخد عصر برتقانه كامله، خلص عصر كده في البرتقانه. وبعدين عندي حوالي 350 جرام من الفراخ الصدور. انت ممكن تستخدمي اي نوع من انواع الفراخ، يعني ممكن تستخدمي الوراك، ممكن تستخدمي الصدور، المتوفر عندك في البيت يعني. هنقطعها زي ما انتوا شايفين كده، خلي القطع يعني صغيرة ما تبقاش كبيرة عشان تستوي كويس. جربوها يا بنات في البيت بقى، بصراحة الفراخ بتبقى مقرمشة وجميلة جدا، وكفاية انك انت عارفة جودة المكونات اللي انت بتستخدميها، والفراخ طازة وفريش وحاجتك كلها طازة. اهم حاجة ان انت بتعملي حاجتك بايديكي طبعا. انا اعرف بنات كتير بيعملوا الوجبة دي على فكرة في البيت، منهم حبيبة بنت اخويا، يعني هي بتعشق الاكل دي بصراحة يعني. لو ضفت حاجة جديدة بقى يا حبيبة بعلقي كده قوليلي الاخبار ايه. زي ما انتوا شايفين انا بقطعها قطع صغيرة بالشكل ده. هاخدهم في بولة كده، وعندي بقى حتة جنزبيل او زنجبيل هبشرها، وده اختياري، لو ما عندكيش الفريش ممكن تحط بودره لو ما انتش عايزه، يعني حاجه زي ما انت عايزه. بالنسبه للزنجبيل عندي بقى حوالي 4 فصوص توم او معلقه توم مهروس، تدقيهم او تهرسيهم زي ما انت عايزه. انا ههرسهم بالشكل ده عندي في الهراسه. بيساعدني جدا. شايفين انا خدت حوالي معلقه اهو. هضيف ايه تاني بقى؟ معلقه ملح صغيره، ونص معلقه فلفل اسود، وكمان معلقه صغيره شطه، وهاخد حوالي معلقتين من عصير البرتقال. بتخلي بقى طعم الفراخ خطير. احنا بندخل كده نكهات جديدة على اكلنا، بس خلاص ده بقى امر واقع يعني موجود. المطاعم دلوقتي كلها بتحضر الوجبات دي، فانت عشان تضمني حاجة صحية لولادك اعمليها بايديك. انا قلبت كده كله ببعضيه، وهغطي بقى بالاسترتش واسيبه يعني من نص ساعة لساعة كده في التلاجة. هنحضر بقى المزيج اللي احنا هنخلط بيه الفراخ. 5 معالق من دقيق الرز، ومعلقتين ونص دقيق من العادي متعدد الاستخدام، وعندي معلقتين ونص من النشا، وشوية ملح وفلفل كده خفيف، وكوباية مية، وخلطي كله بقى مع بعضيه ومزيجهم كويس جدا. ما تخليش فيه بقى اي تكتلات في قلب الدقيق، هو دقيق الارز بيكون سميك شويه. نجيب بقى الفراخ بعد ساعه ونحطها في قلب المزيج ده، ونقلب كده كله مع بعضيه.
نخليها تتشرب كويس جدا. نحضر صلصة بقى الدجاج: 2 صويا صوص، 4 معالق خل، 4 معالق سكر غامق، وزي ما انت عايزة لو حابة تزودي، وبقية البرتقانة، بقية عصير البرتقانة هحطه، ومعلقة عسل كبيرة، معلقتين ونص من النشا على نص كوباية مية، وهدوبهم كده. نيجي بقى على النار والزيت يكون قادح معايا، وهاخد قطع الفراخ وهقليهم فيه. تحطي الفراخ على طول، تحاولي ان انت تفكيها كده من بعضها. الوصفة يا بنات سهلة جدا، واهم حاجة ان انت بتعمليها في البيت عشان تحافظي على صحة ولادك وانت بتشتغلي بايديك، وعلى الاقل انت ضامنة جودة المكونات اللي انت بتشتغلي بيها، وان هي فريش وطازة، وكمان توفير يا جماعة. يعني بدل ما اجيب الوجبة ديت تكلفني مثلا 150 جنيه بره، طب ما انا ممكن اعملها ب30 جنيه. حاجة كده على قد ايديكي وجميلة وطعمة جدا على فكرة، يعني الطعم بتاعها اكتر من رائع والله. حاجة كده مقرمشة كده، طعمها حلو وحار، حراقة وحلوة الاتنين مع بعض كده، مزيج كده ومقرمشة، وعليها الصوص الجميل بتاعها ده، بصراحة خطيرة. انا هقلي بقى الكمية الموجودة ديت. بصوا هي بتاخد لون كده جميل ومقرمش من بره، ما تغتريش باللون ده، لان بعد كده هتحس ان هي طريت، يعني بتبقى جواها الرطوبة بتاعة البخار، فهتضطريها. شوفوا هي قدامكم ذهبي ازاي، لون ذهبي ازاي. اخر شوية معايا بقى هعملهم. يعني لو مسكتيها دلوقتي هتقولي مقرمشة وجميلة. هنسيبها بقى كمان قد ايه، من 5 دقايق ل10 دقايق، هتكون كده هديت. اخدها بعد كده بقى واقليها كمان مرة تانية لغاية ما اوصل بقى للون المقرمش الجميل، والصوت كده بتاعت القرمشة سمعهولكوا كده خطير. تبقى مقرمشة كده من بره، ومن جوه جوس وجميلة وطرية جدا على فكرة. هي بصراحة يعني أكلة جميلة بصراحة. بالهنا والشفا يا رب لكل اللي يجربها. والبنات كده يقدروا يقيموا الفيديو بقى ويقولوا لي كم من 10 اللي بيشوفوني على دلوقتي. قيموا الفيديو يا بنات. هحط النص التاني من الفراخ وهقليهم بنفس الطريقة برضك. انا عايزة اوصل للون ده، شايفين الجمال بقى، اللون البني الجميل ده عايزة اوصله. اطلع بقى شوية من الباقيين. هي دي بقى القرمشة، سامعين الصوت؟ شايفين؟ انا بحاول ان انا اسمعكم بس. شايفين قرمشة؟ يعني اجيب لكم حتة كده، بصوا الصوت رهيب. اجيب بقى الصوص بتاعي واعمله، احط عليه معلقة شطة. بنات مش عارفة اذا كنت حطيتها ولا لا معاكم في الفيديو. بحط معلقة شطة حمراء، احط دقيقتين كده اهوت، وبعدين ازود بقى الايه النشا بتاعي بالتدريج شويه شويه لغايه ما اشوف القوام بتاعه شكله ايه. كده حلو القوام بتاعهم. لو تقل معاكي زودي شويه ميه مفيش مشكله. نيجي الفراخ بتاعتنا بقى المقرمشه ونحطها على الصوص. شايفين بقى الجمال كله؟ الريحه يا جماعه ما اقولكوش بقى من هنا ايه، فظيعه. بالهنا والشفا يا رب لكل جرب الوصفه. وما تنسيش بقى
تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل وصفاتي. شايفين العين بتاكل قبل البق. نرش بقى شويه سمسم كده بيدوله طعم حلو قوي. ونيجي بقى اهم لقطه في الفيديو. صحتين وهنا يا رب على قلوبكم. بسم الله ما شاء الله، جميل مقرمش وحلو وحار الاتنين سوا. جميل جدا. اتفضلوا يا جماعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.